السلام عليكم ورحمة الله. أهلًا بيكم في درس جديد من دروس أكاديمية بيت المهندسين. في الدرس ده إن شاء الله هنبدأ نتعلم مع بعض مجموعة أوامر في الRevit هتخلّي شغلك more professional، هتخلّي المشروع بتاعك تقدر تعرضه بشكل أو تعمل له presentation بشكل كويس جدًا، وهنتكلم مع بعض على tools تقدر تغيّر ألوان الitems الموجودة، تغيّر شكل الmaterial بتاعها. كل الtools دي هنشوفها مع بعض النهارده. أنا سعيد الشايب أحد مؤسسي بيت المهندسين، ولو أول مرة تشوفني اعمل لايك للفيديو وسبسكرايب واكتب لنا تعليق استفدت معانا إيه جديد النهارده، وخلونا نبدأ. أنا النهارده إن شاء الله هاشتغل على مشروع هو أصلًا sample فايل موجود في أوتوديسك والريفت أوتوديسك ريفت، والريفت اللي هاشتغل عليه النهارده هو ريفت 2025. المشروع ده عشان تعرف تجيبه بسهولة هو بينزل فيه ملفات الsetup بالفعل، فأنت ممكن لو قافل خالص الRevit بالشكل ده، ممكن تدوس هنا على Open أوتوماتيك هيفتح لك الWindows براوزر، تقدر بقى تروح على الC Program Files Autodesk وتفتح الsample files، أو الأسهل من ده كله إن أنت تدوس على الكيبورد Control D فهيقفل الWindow اللي قدامنا ديّة، وبعد كده تختار File وتقول له Open. هتلاقي هنا في folder اسمه Sample Files. أمّا تفتح الsample هناخد دلوقتي المشروع اللي اسمه مثلًا Snowden Towers Sample HVAC.rvt وهاقول له open. الحقيقة المشروع دوّة Autodesk عاملين فيه شغل كويس جدًا، لكن ممكن تكون أنت عايز تعرض المشروع بشكل أفضل، يعني عايز مثلًا تخلّي الcolor fill بتاع المشروع ليه شكل معيّن، عايز تخلّي الmaterial اللي تظهر بشكل معيّن، فكل الكلام ده اللي إحنا هناخده أو هندرسه مع بعض النهارده. أنا عندي هنا المفتوح دوّة هو عبارة عن sheet موجود فيه بعض الصور وبعض الviews وجدول. عايزين بقى إحنا نفتح model 3D، فهاروح هنا على الproject browser وبعد كده هاجي على mechanical HVAC وهاختار 3D views وهاخد ال3D view اللي اسمه cover وهادوس عليه double click. لمّا فتحنا الview هتلاقي فيه زي أكنه صورة، مع إن هو أصلًا 3D. ليه؟ لإن في apply هنا لحاجة اسمها crop view معمول له قطع يعني، فواخد شكل إن هو صورة، فممكن في الproperties هنا تلاقي crop view ديّة تعمل uncheck عليها، هتلاقي الموديل بتاعك ظهر بالشكل الكامل بتاعه. طيب إحنا دلوقتي عندنا مجموعة items مرسومة أو معمول لها modeling، ضغطات supply وreturn بتاع التكييف، في حاجات خاصة بالplumbing. لو عايز تعرضها بصورة أوضح تيجي هنا في الdetail level تقول له fine والvisual style تخلّيه realistic. طيب بعد كده أمّا تيجي تبُص على الmodel بتاعي ده أو الشغل بتاعي دوّة، هالاقي مثلًا الduct ديّة واخدة color أنا مش عارف الmaterial بتاعتها إيه، عايزين مثلًا ندّيها color الsteel مثلًا، فبسهولة جدًا بنروح على الmanage tab وبعد كده نختار object styles ونيجي على الduct ونلاقي هنا عندي آخر اختيار حاجة اسمها materials. لمّا بتدوس على ال3 نقط دُولة تقدر تختار هنا تقول له مثلًا steel، فهيفتح لك الsteel carbon مثلًا، ممكن نقول له دلوقتي أوكي، وبعد كده أقول له apply وأوكي كمان مرّة. هتلاقي عندك الduct بتاعتك خدت الmaterial أو شكل الmaterial اللي هي الsteel. طيب أنا عايز الfitting ده كمان ياخد نفس الmaterial اللي هي الsteel، فممكن بسهولة برضه نروح على الmanage tab تاني، بعد كده نختار هنا object style ونيجي في الmaterial إحنا غيّرنا في الducts، ممكن نيجي على الduct fitting ونقول له برضه إن الmaterial بتاعتها هتبقى برضه steel carbon، أعلّم عليها بعد كده double click وأقول له apply أوكي. المفروض ألاقيه هنا غيّر لي دلوقتي الfitting ديّة تاخد نفس الmaterial. يبقى أنا لو عندي model والduct أنا عايز أغيّر فيه شكل الmaterial بتاعة العرض، أروح على الmanage وبعد كده object styles واختار الmaterial اللي تعجبني لأي item يعجبني في المشروع. طيب أنا دلوقتي خلاص ماشي غيّرت الmaterial، لكن أنا عايز أعمل حاجة تانية، أنا عايز أخلّي duct الsupply والreturn كل واحدة يبقى ليها color fill أكنها مدهونة يعني. تقدر بسهولة لو غيّرت الvisual style من realistic خلّيته shaded هنلاقي هنا عندي في lines خفيفة أوي لونها أزرق حوالين duct الsupply، وهتلاقي في lines تانية بلون ماجنتا حوالين duct الreturn، والlines دي بتعبّر عن الsystem type بتاع الduct. يعني بُص لو وقفت هنا كده على الduct ديّة ورُحنا على الproperties هتلاقي الsystem type return air، والlines اللي هي الرفيّعة أوي دي لو رُحت على الview tab ممكن تشيل كلمة thin line دي أو تدوس TL، فهيخلّي الlines سميكة حوالين الducts والpipes، بس طبعًا بتبقى مزعجة للعين، فهندوس TL عشان نقفل الoption ده.
لو إحنا بقى عايزين ندّي في الview اللي إحنا فيه ده ندّي color fill أخلّي duct الsupply لونها أزرق، duct الreturn لونها ماجنتا، أعمل إيه؟ تروح على الview tab برضه وجنب الcell line دي هتلاقي حاجة اسمها الvisibility graphics والshort cut بتاعها VG أو VV أي حاجة، لو دوست VV على الكيبورد هيفتح لك window كده اسمها visibility graphics. روح بقى على التاب اللي اسمه filters، روح على التاب اللي اسمه إيه filters وهنعمل apply لحاجة اسمها filter. بُص أي حد فينا شغال Excel مثلًا كمثال بتقدر تيجي على sheet Excel فيه صفوف كتير جدًا، ممكن تعلّم على عمود بعينه وتعمل filtration تقول له أنا مش عايز كل الخلايا ديّة، أنا عايز الخلايا اللي الرقم فيها مثلًا أكبر من 10 فبيعمل إيه، بيروح مصغّر الجدول ويجيب لك الخلايا اللي الأرقام فيها أكبر من رقم 10 أو 100 أو whatever إيه الrule اللي أنت تحطها للفلتر. يبقى إحنا الفلتر عبارة عن إن أنا عندي مجموعة items عايز أفلترها based على criteria أو rule. فنيجي هنا في الrevit نفس الموضوع، ممكن أقول إن أنا عايز أعمل filter هاقول له add هالاقي في مجموعة filters هي already created. بُص لو علّمنا على الفلتر اللي اسمه return وقلنا له edit عشان نحاول نفهم هو إيه بالضبط، هتروح على الفلتر ده اللي هو الreturn هتلاقيه بيقول لك إيه، إن أنا هاختار كل الitems اللي اسمها duct accessory duct fitting ducts هيعمل لها select يعني هييجي على الموديل الكبير أوي ده ويروح مختار كل الducts والduct fitting والaccessories اللي هي موجودة عندي فين، موجودة عندي هنا في الcategory. بس لمّا يختار هيلاقي عنده duct supply وduct return هيفصّل ما بينهم إزاي أو هيفصل ما بينهم إزاي بالrule اللي هي الrule الأخيرة ديّة. بنقول له إن إحنا لمّا يكون الsystem classification فيه كلمة return اختاره. غير كده لأ، ما تختارش الضغط ديّة، سيبها لو لقيتها supply مثلًا سيبها، هاقول له أوكي، وبعد كده أعلّم على الreturn وأقول له أوكي، وبعد كده أقول له أوكي كمان مرّة، إيه اللي حصل؟ ما حصلش حاجة، لإني أنا عملت add للفلتر لكن ما طلبتش منه إن هو يعمل color، يبقى هنروح تاني على الview tab وبعد كده أقول له visibility graphics filters هاجي هنا على الmechanical return شايف الpattern دي؟ دوس عليها واختار، قُل له إن أنت عايز solid fill وعايز مثلًا لون وليكن ماجنتا. تقول له أوكي، وبعد كده أوكي كمان مرّة apply هتلاقي كل الضغطات الreturn بس هي اللي خدت اللون الماجنتا، هاقول له أوكي. طيب لو عايزين نعمل نفس الكلام للsupply نفس الكلام هنروح على الview بعد كده visibility graphics filters وبعد كده نقول له add هنلاقي عندي filter اسمه supply نشوف كده بيعمل إيه ده. الفلتر اللي اسمه supply mechanical supply بيختار الduct accessories والfitting والlining والinsulation بعد كده والducts لو الsystem classification فيه كلمة supply يعمل لها select هاقول له أوكي، يبقى أنا هاعلّم على الفلتر اللي اسمه mechanical supply وأقول له أوكي، يبقى أنا كده ضِفت الفلتر ده للview اللي أنا فيه بس، يعني بُص هتلاقي هنا ده إيه، بيعمل apply في الview اللي أنت فاتحه بس مش في المشروع ككُل. طيب عايز أعمل إيه دلوقتي؟ ممكن أدّي له color وممكن أخفيه، يعني بُص شايف visibility دي لو عملت uncheck عليها وقُلت له apply وأوكي، هيروح خافي كل الduct اللي اسمها إيه، هيروح خافي كل الduct اللي اسمها إيه supply لو دوست VG تاني لاحظوا كده، هاروح على الfilters وبعد كده هاعمل check على كلمة visibility وأقول له apply هتلاقيه إيه، ظهر الduct يعني معنى كده إن إحنا نقدر ندّيها برضه color يعني ممكن أقف على الsupply وأدّي له هنا color أقول له برضه ده solid fill ولون مثلًا أزرق. بعد كده أقول له أوكي، أوكي، apply تلاقي الduct supply بقى لونها إيه، بقى لونها أزرق. يبقى إحنا لو عايزين نعمل material للduct بنروح على الmanage object style ولو عايزين نعمل filters أو نخفي item ونظهر items بنروح على الview tab وبعد كده نختار visibility graphics ولو عايزين نخلّي الview ده نفس الخواص اللي فيه تروح لview تاني بنعمل حاجة ظريفة جدًا، بنعمل حاجة اسمها view template. طيب يعني إيه اللي أنا باقوله؟ بُص هنا أنا هافتح view اللي هو مثلًا الceiling plan ده وليكن level L2 طيب بُص هنا هتلاقي كل الduct بتاعتك، كل الخواص اللي أنت كنت بتعملها هنا في ال3D ما اتأثّرش بيها أي view تاني، لإن أي خواص هتعملها من الvisibility graphics بتأثّر على الview اللي أنت فيه بس. طيب لو أنا عايز أنقل بقى الخواص دي من الview بتاع ال3D أنقلها ل level L2 بحيث الduct تاخد نفس الcolor fill والكلام دوّة. طيب خلّينا نشوف إيه الsetting الموجودة دلوقتي، بُص لو دوست VG visibility graphics ورُحت على filters هتلاقي في filters معمول لها apply لكن ما فيش الfilters بتاعتنا اللي هي كانت خاصة بالduct work. عايزين بقى ننقل كل الخواص اللي إحنا عملناها هنا ننقلها للview دوّة. بسيطة جدًا، أقف على الview اللي اسمه cover بعد كده في الview tab هتلاقي عندك إيه، view templates هتقول له create
template from current view create template يعني باقول أنا عايز آخد كل الخواص بتاعة الview ده أحفظها في هيئة إيه template أو ملف يعني يحفظ كل الخواص ديّة، بس ده بيبقى جوّه الproject يعني مش ملف منفصل. هاقول له create template هيقول لي الtemplate ده إيه، هاقول له مثلًا duct colors مثلًا، حلو كده، HVAC duct colors أي اسم يعجبك وأقول له أوكي. أنت كده حفظت هاقول له أوكي كمان مرّة، أنت كده حفظت الtemplate بتاعك. لو عايزين بقى نعمل apply للtemplate اللي إحنا كريتناه للview الجديد، هنفتح الview بتاعنا اللي هو اسمه L2 بعد كده هنيجي في الproperties هنا، هتلاقي إن هو الview template بتاعه حاجة اسمها mechanical ceiling دوس عليها. بعد كده قُل له none apply أوكي، يبقى أنت كده مش ما بقيتش رابط الview ده بأي template أو view template، دوس عليها تاني، وبعد كده افتح الليستة وقُل له هات لي الall هتلاقي عندك اللي هو اسمه duct HVAC duct colors هنقول له دلوقتي apply وأوكي، هتلاقي الducts بتاعتك خدت نفس الألوان اللي أنت كنت عاملها في ال3D. أتمنى يكون الدرس كان مفيد، وقُل لي في التعليقات لو في معلومات معيّنة في الRevit عايزني أشرحها الدروس القادمة، ولو استفدت من الدرس ما تنساش تتابعنا وتعمل like للفيديو لإن ده بيفيدنا كتير.